ازيكم؟ اخباركم ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. دايما في سؤال كده، ازاي ادخل لتردد الهدف اللي انا عايزه، او تردد المشيئة اللي انا عايز احققها في حياتي، علشان خاطر الهدف ده يتجلى والمشيئة دي تتحقق. ولكن السؤال الحقيقي هو ازاي تخرج بره تردد هذا الهدف؟ ازاي تخرج بره تردد تلك المشيئة؟ لانه في الوقت اللي انت بتكون عايز فيه حاجة، او حتى بتحق ليك مشيئة معينة، او بيتحقق هدف معين، وانت بتكون جوه التردد ده، لو فضلت فيه فترة بيبدأ ان هو يتقل، بيبدأ ان هو يتحول لكثافة عالية. فشوية شوية بيبقى تحقيقه يا إما بيفرغ من الروح، بيفرغ من المعنى بتاعه، فانت بتنسى الغاية وبتنسى النية الأصلية اللي انت كنت داخل بيها، يا إما بيتحول لحاجة تقيلة وكثافة بتأيدك، فبتخلي تحقيقه بعد كده أصعب. فالسؤال دايما بيكون ازاي تخرج بره التردد اللي انت دخلته ده، او تخرج بره المشيئة اللي انت حطيتها دي. والخروج منها ببساطة هو ان انت ترجع توجه رغبتك وتوجه مشيئتك لله من جديد. يعني انت خلاص، انت حطيت مشيئة، حطيت هدف، دخلت التردد بتاعه، سيبه وارجع وجه رغبتك وترددك لله، ولان انت تعرف الله اكتر في حياتك، وفي الهدف ده، وفي الحاجة اللي انت عايزها، وفي الحاجة اللي بتحقق في حياتك. اول ما تعمل كده انت خرجت بره تردد الهدف ده، وهتبدأ تدخل في ترددات اعلى واعلى واعلى، وتتنقل بينها بسهولة من غير ما تحل فيها وتتحول لكثافة تأيدك بعد كده.